القانون الجديد هذا جاء كونه الاذن كان سابق الضابطه العدليه تحل محضر وتحتفظ بالمعني بالامر ما غير اذن كتابي من وكالة الجمهوريه. ما يصيرش الاحتفاظ الا بمراجعه النيابة العموميه. الباحث يهز ملخص للوقائع لوكيل الجمهورية حتى في ال permanence في داره ولا في المحكمه، سبت ولا احد ولا عطله رسميه، وياخذ يقول المشرع اذن كتابي يلزم نلقاو نسخه منه كتابيه في المحضر. خول هالتنقيح الجديد، وفي الحقيقة عمل معناها ثورة في التشريع، اللي هو المحامي أصبح من صلاحياته الحضور لدى مراكز البحث وإنابة المتهم. وزاد جاء المشرع قال حتى المتهم اللي ماهوش في مقدوره باش يعين محامي، إذا كان يطلب تكليف محامي فالباحث يسخر له محامي. خول زاد هالقانون الجديد حق المظنون فيه باش يطلب عرضه على طبيب، يجي زاد حد من عائلته يطلب عرضه على الطبيب، إذا كانوا أجنبي البعثات الدبلوماسية تنجم تطلب عرضه على الطبيب. donc الحق في إعلامه باش علاش توقف وشنو هو السبب اللي خلاهم يوقفوه. زاد القانون الجديد هذا جاب لنا تقليص في الاجال، كانت تتحسب بالايامات ولا تتحسب بالساعات، 24 ساعة وفي 48 ساعة فيما نسموه احنا في الجنايات في الجرائم الخطيرة.